فوقك. صدق عاد؟ والله تذبحهم. خلوهم والله. اكو شو ابو علي. صدى الرعاد بجبال الجنوب الشامخة برق شعاعه هلالي، برق شعاعه هلالي. صدى الرعاد بجبال الجنوب الشامخة برق شعاعه هلالي، وبرق شعاعه هلالي. وابو علي قلبه للجنوب يقرص يقرص، وده بالزيارة القريبة، وده بالزيارة القريبة. معليش اقول كلمة يقول يا ابو علي ليتني، ابو علي يقول ليتني شاعر واكتب قصيدة فيك، ليتني شاعر واكتب قصيدة فيك، مير المعاني ما تحضرني يا خويا. يا خويا ابلع ابلع. هي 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 هو.